برنس. البرنس جاي يا جماعة اهو. في القمر قمر. ايه القمر ده يا جماعة؟ يلا اطلب الاسانسير. ولا مش هتطول ومش هتطول. استنى بابا يطلع. لا هننزل ونسيب بابي. لا هننزل ونسيب بابي. طب روح له. ايه الموزة الأجنبية دي ولا لا؟ اه. القمر ده. وريني كده النضارة. وريني القمر يا خراشي. يلا. بابا مشي وسابنا. بابي. بس افتح. مش انا. ارقص يا ناصر. خبطتني الاول. انا اللي خبطتك الاول. طب ارقص. اقف لما ده لما ارقص يلا. الصور هنا احسن. هنا الشمس ضرب. يلا تعالى هنا. بص لي يلا هنا. طب بص لي هنا. ده بيت الحمام. بيت الحمام. دي كنز اريا. نسميها مكان الحمام. بصوا ناصر مبسوط ازاي. ايه ده؟ بيتفرج على ايه؟ اسمهم ايه؟ هو ده حمام دجل. حمام زاجل وما زاجلش وكله. تحس جايبين انواع الحمام كله. تعالى اوريك دي. شوف دي طاووس. طاووس. الطاووس. طاووس ولا طاووس؟ ده بقى حاجه اسمها كده يعني. لا ده ممكن تيجي استأذنها الأول. بصلي بقرف ليه كده. اضحكي يلا اضحكي. محمد. يلا اجري. ناصر رايح البحر مع العوامة. تعال وريني المايوه. ثم يطلع ناصر في طريقه الى البحر. تعالى هنا، هو البحر هنا الناحيه دي. راح اشترى الجردل
ونفخ عومته ورايح بقى البحر. صح يا نانا؟ صح؟ شايل اشياء وماشي. يا اختي حوش. بس ناصر زهق مننا، قال اما امشي حالي ازاي. لا قمر ده. ناصر جي انا هنا. برافو. ايه ده جه لوحده. طب روح بقى يلا، روح هناك كده وريني هتروح هناك ازاي. يلا بصوا ناصر لسه طالع من البحر بقى على اخره، نايم مستغطي ولابس ايه، لابس البيجامه الجميله. بصوا البحر هد خالص مهدود من البحر واللعب ومش قادر. بصوا نانا انت عايز تنام؟ ها عايز تنام؟ بصوا ناصر مهنج، تعب بقى من اللعب في الرمل. عايز يروح يشوف الطاووس ومش قادر. بصوا بيقاوح عشان يشوف الطاووس والجمل. بصوا ناصر يلا اطلع ننام. ها ناصر بص اطلع ننام ولا تروح تشوف الطاووس؟ ها ناصر انت معايا؟ انت صاحي ولا نايم؟ روح تشوف الطاووس ولا نطلع ننام؟ ايه تروح تشوف الطاووس؟ ها مش قادر يتكلم عايز ينام. ها بابا لسه منزلش، شكله نام فوق. يلا نروح احنا. ها مش سامعه تقولي ماشي. عايز اصوره وعايز ينام على رجله كده. سيبه يا ناصر، سيبه يا ناصر. عايز يحضنك يا ناصر، عايز يحضنك احضنه. لا مش عضك، ده بيحبك. لا ما بيعضكش.
بيلعب معاك يا بيحبك حبيبي. بيحبك. خلاص يلا. لا ما تخافش. يلا يا ناصر. يلا يلا. واحد يلا بوسه بوسه. 2 3 يلا. يلا